ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة، مع قوله تبارك وتعالى لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. فالله عز وجل يختار ما يشاء مما خلق سبحانه وتعالى، والخيرة في اختيار الله عز وجل. فإذا اختار الله عز وجل شيئا فإنه لا يسأل عما يفعل سبحانه وتعالى لأنه الخالق. فمن ضمن ما خلق الله عز وجل خلق الخلق وخلق الزمان وخلق المكان. خلق الخلق فاصطفى من الملائكة رسلا واصطفى من البشر رسلا ففضلهم على سائر الخلق، وجعل هؤلاء الرسل بعضهم أفضل من بعض، كما قال عز وجل تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. فكان من خير هؤلاء الرسل أولو العزم، وخيرهم على الإطلاق نبينا صلوات ربي وسلامه عليه. وأولو العزم 5: نوح، إبراهيم، موسى، عيسى، نبينا عليهم جميعا أفضل الصلاة والسلام. وخلق الله عز وجل الزمان وجعله 12 شهرا كما أخبر في كتابه إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم اختار الله عز وجل من بينها 4 أشهر فجعلها الأشهر الحرم تضاعف فيها الحسنات كما تضاعف فيها السيئات. واختار شهر رمضان فجعله شهر الصوم. فإذا أراد أحد أن يجدد ما قاله الهالكون القدامى لماذا يكون رمضان هو شهر الصيام وهذه الأيام الحر شديد، لماذا لا يؤخر إلى مكان آخر يكون في وقت لا نحتاج فيه إلى الكهرباء، وحتى لا يزداد الزهد على الناس فيزداد القرب فوق القرب. هذا اختيار الله عز وجل. اختار شهر رمضان جعله شهر الصيام، واختار الأماكن فجعل خير الأماكن على الإطلاق مكة، جعلها أم القرى والأعلام فيها تضاعف في جميع الأوقات. واختار للنبي صلى الله عليه وسلم أن يتقرب إليه في شهر شعبان الذي يغفل عنه كثير من الناس، وقد تكلمنا في ذلك سابقا. فاختيار شهر شعبان اختاره الله عز وجل لرفع أعمال العباد الرفع السنوي، وقد تكلمنا قبل ذلك الرفع 3: رفع يومي ورفع أسبوعي ورفع سنوي. الرفع اليومي يكون بعد صلاة الفجر وبعد صلاة العصر، والرفع الأسبوعي يكون يوم الخميس ليلة الجمعة، والرفع السنوي يكون في شهر شعبان. هذا اختيار الله عز وجل. فإذا قام إنسان واعترض فإنما يعترض على اختيار رب العالمين، وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيار. في شهر شعبان أخبر النبي العدنان عليه الصلاة والسلام جوابا لما سئل عن سبب إفطاره من الصيام كما جاء من حديث أسامة رضي الله عنه وارضاه، قال شهر شعبان بين رجب ورمضان يغفل عنه كثير من الناس، ترفع فيه الأعمال إلى الله عز وجل، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. فاختار الله عز وجل شهر شعبان لرفع العمل السنوي، وكان النبي عليه الصلاة والسلام يتقرب إلى الله عز وجل بالصوم. من هنا قال العلماء الإنسان الذي يريد أن يتقرب إلى الله عز وجل بشيء فليتقرب أولا بعمل الفرائض، ثم بعد ذلك يجتهد في النوافل كما قال سبحانه وتعالى في الحديث القدسي وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه إلى آخر الحديث. وقلنا قبل ذلك النبي عليه الصلاة والسلام كما جاء من حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وارضاها كان يصوم أكثر شعبان
وما صام شهرا قط مكتملا سوى شهر الفريضة وهو شهر رمضان. وما زلنا نسمع هناك بعض الناس من يصوم الأشهر الثلاثة متوالية، رجب وشعبان ورمضان. هل هذا العمل يوافق شرع الله عز وجل وهدي النبي عليه الصلاة والسلام؟ الجواب لا. لماذا؟ لأنه لم يكن من هدي النبي عليه الصلاة والسلام، وهو القائل: إذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. يقول هؤلاء البعض: وهل نهى النبي عليه الصلاة والسلام عن صيام رجب وشعبان مع رمضان؟ فنقول لهم: المسلم والمؤمن يكفيه دليل واحد، فهل يكفيكم؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما جاء في الصحيحين من حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وارضاها: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، أي مردود عليه. وقال عليه الصلاة والسلام من حديث أم المؤمنين عائشة: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فهل هذا العمل من عمل النبي عليه الصلاة والسلام؟ الجواب لا. إذن هذا العمل يكون مردودا، هو بدعة. وكذلك البعض ما زال يظن أن ليلة النصف من شعبان إذا قام العبد وقام نهارها وقام ليلها فإنه بذلك يكون له من الأجر ما الله به عليم. ونقول له: أولا لم يصح من كلام النبي الأمين صلى الله عليه وسلم أي شيء في فضل النصف من شعبان، ولكن صح عنه حديث واحد، وهو: إن الله عز وجل يطلع على أهل الأرض فيغفر لكل مؤمن ومؤمنة إلا لمشرك أو مشاح إذا تشاجر أحد من الناس مع إخوانه فعليه أن يصطلح قبل ليلة النصف، لأن الله عز وجل يطلع على أهل الأرض فيغفر للمؤمنين والمؤمنات إلا لمن كان مشاحنا. ولكن هل ورد عن النبي عليه الصلاة والسلام شيء في فضل النصف غير هذا؟ الجواب لا. إذن من صام يوم النصف على أنه من شعبان ولم يكن في نيته أنه اختص بشيء ذلك فهذا لا حرج عليه، ولكن من صامه بأنه يوم النصف فنقول: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. إذا من صام يوم النصف من شعبان وقام ليلته حملا على ما يعود بين الناس فقد أسعد نفسه وضل سعيه في الحياة الدنيا، وإن كان يحسن بذلك ظنا أن الله عز وجل يقبل منه، لأن العمل الفاسد لا تصححه النية، لابد أن تكون النية صادقة صالحة، والعمل لابد أن يكون مشروعا، فإن اختلف فإن العمل يكون مردودا. وكذلك مما يرد في أوساط الناس أن تحويل القبلة كان في النصف من شعبان، فنقول لهم بوالدكم: ارجع قليلا إلى هدي النبي عليه الصلاة والسلام. متى هاجر النبي عليه الصلاة والسلام من مكة إلى المدينة؟ خرج النبي عليه الصلاة والسلام في أواخر شهر صفر، ووصل المدينة في اليوم الثامن من ربيع الأول. واليوم الثامن على الصحيح هو مولد النبي عليه الصلاة والسلام، ومنهم من قال في يوم التاسع. أما الثاني عشر فليس عليه دليل عند أهل العلم قاطبة. فإذا رجع العاقل إلى كلام العلماء الأسباب وجد أن ميلاد النبي عليه الصلاة والسلام كان في اليوم الثامن أو التاسع من ربيع الأول، هذا هو الصحيح. لأن النبي عليه الصلاة والسلام حينما خرج مهاجرا اتجه أولا إلى جهة الجنوب أي جهة اليمن، وآوى إلى الغار 3 أيام حتى ينتهي الطرف، ثم رجع واتجه جهة البحر، ثم اتجه شمالا إلى جهة المدينة. والمسافة ما بين المدينة ومكة 8 أيام في أوقاتهم. أما اليوم فنحن نقطع بالسيارات في عدة ساعات. فوصل النبي عليه الصلاة والسلام في اليوم الثاني، فلما ذهب إلى المدينة أمره الله عز وجل أن يستقبل بيت المقدس،
وكان النبي عليه الصلاة والسلام يحب أن يستقبل الكعبة، فكان يرفع رأسه إلى السماء، فأنزل الله عز وجل قرآنا يتلى إلى قيام الساعة في سورة البقرة: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. وكان في ذلك امتحان لصدق الصادق وكذب الكاذب. لما هذا قال اليهود يوافق قبلتنا، فلما جاء النسخ ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها ومثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. أول أمر من النسخ كان في هذا الأمر، فسكت بعض من تشكك فانقلبوا على أعقابهم يتبين صدق الصادق من كذب الكاذب. كم شهرا استقبل المسلمون بيت المقدس وهم في المدينة؟ يقول البراء: استقبل المسلمون بيت المقدس 16 شهرا أو 17 شهرا. وهذا لأن العرب من عادتهم إما أن يجبر الكف أو يحذف الكف، والنتيجة واحدة عند العدد، لأنه إن جبر الكف يبدأ العد من أول شهر، وإذا حدثه يرجع إلى الشهر الذي يليه. متى دخل النبي عليه الصلاة والسلام المدينة؟ في أول ربيع، فإما أن تعد من أول ربيع 17 شهرا أو تعد من ربيع الآخر 16 شهرا. فإذا قمت بالعد ستصل حتما إلى أن تحويل القبلة كان في أول شهر رجب، ربيع الأول، ربيع الآخر، جمادى الأولى، جمادى الآخرة، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة، محرم، صفر، ربيع، جمادى، رجب. وهذا ما أخبر به المحققون من أهل العلم، وذكره الحافظ ابن حجر في فتح الباري، قال: والصواب أن تحويل القبلة كان في أول رجب، وأخبر بذلك جميع أهل العلم. فما بالنا ما زلنا نسير وراء هؤلاء الذين يحرفون في دين رب الأرض والسماء، ويحرفون القول بعد مواضعه، ويريدون أن يحملوا الناس حملا على أن يكون هناك عيد. ومن الذي شرع هذا العيد؟ وليس في الإسلام للمسلمين سوى عيدين: عيد الفطر ويأتي بعد فريضة الصوم، وعيد الأضحى ويأتي بعد فريضة الحج. إذن بعد أن علمنا ذلك إخوتي الكرام، نقول كما قال ربنا تبارك وتعالى: حتى لا يكون أحد وماذا نفعل فيما مضى من أيام. يقول ربنا تبارك وتعالى: فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. فإن الإنسان ما بين مخافتين: بين أجل مضى لا يظلم الله عز وجل صانع فيه، وبين أجل آت لا يظلم الله مقدر فيه. فمن أحسن فيما بقي غفر له ما قد سلف، ومن أساء فيما بقي أخذ بالأول والآخر، وما ربك بظلام للعبيد. فنسأل الله عز وجل أن يمن علينا ربنا تبارك وتعالى وعليكم بالعلم الصالح والعمل النافع، وأن يتقبله منا سبحانه وتعالى، وأن يتجاوز لنا عما افترقناه في ثالث الأيام، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.